الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وبعد. أيها الأحبة الكرام، حديثنا اليوم عن سنة من سنن رسول الله صلى الله عليه وسلم التي تفتح على المسلم أبواب الخير والبركة في شهر رمضان الكريم. وهذه السنة هي سنة السحور، وقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالسحور فقال: تسحروا فإن في السحور بركة. والسحور هو الطعام الذي يأكله الإنسان في وقت السحر، سواء كان قليلا أو كثيرا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: تسحروا ولو على جرعة من ماء. والسحور سنة مستحبة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويسن أن يؤخر إلى قبيل صلاة الفجر، فلذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزال أمتي بخير ما عجلوا الإفطار وأخروا السحور. والعلماء قد بحثوا قول النبي صلى الله عليه وسلم: إن في السحور بركة، فوجدوا أن السحور يفتح على المسلم أبوابا كثيرة من الخير والبركة، منها ما يتعلق بالصائم نفسه في نهار رمضان، ومنها ما يتعلق بالطعام نفسه، ومنها ما يتعلق بالوقت الذي يتناول فيه الإنسان هذا الطعام، ومنها ما هو عام في هذا وفي غيره. فتعالوا نتناول الأمر الأول، وهو ما يتعلق بالصائم نفسه. فالصائم يناله من بركة السحور أمور كثيرة. الأمر الأول أنه يقوي الصائم على أداء فريضة الصيام دون مشقة، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: استعينوا بأكلة السحر على صيام النهار، وبنوم القيلولة على قيام الليل. أيضا الأمر الثاني هو أنه يقوي الصائم على أداء العبادات والطاعات في نهار رمضان من صلاة وذكر وقراءة قرآن وغيرها من العبادات، وأيضا يعينه على أداء أعماله الدنيوية، وفي هذا من الخير والبركة ما فيه. والأمر الثالث هو أنه يدفع عنه ضرر الجوع، فإن الجوع لساعات طويلة من النهار قد يسبب له ضررا. والأمر الرابع هو أن السحور يدفع عن الإنسان ضرر سوء الأخلاق الذي يأتي من شدة الجوع. والأخلاق الإسلامية، والصائم لابد أن يتحلى بالأخلاق الإسلامية الحميدة. هذا بالنسبة لما يعود على الصائم. أما بالنسبة للطعام نفسه، فالطعام نفسه مبارك، ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: هلموا إلى الطعام المبارك، وهو يقصد طعام السحور. وأيضا هذا الطعام فيه بركة لأنه زيادة على الإفطار ومنحة من الله عز وجل لعباده الصائمين. فقد كان في أول الأمر حينما شرع الصيام أن الذي ينام ولو جزءا بسيطا من الليل فإنه لا يصح له أن يأكل بعد ذلك، ثم يتم بعد ذلك اليوم الثاني ولا يأكل. فأنزل الله سبحانه وتعالى: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. وأيضا السحور بركة لأنه يفصل بين صيام المسلم وصيام غير المسلم، ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر. أيضا ما يتعلق بالوقت نفسه، فإن السحور أو وقت السحر هذا من الأوقات المباركة التي تتنزل فيها رحمات الله عز وجل على عباده، ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى سماء الدنيا حين يبقى الثلث الأخير من الليل، فيقول: هل من داع فأستجيب له، هل من مستغفر فأغفر له، هل من سائل فأعطيه، حتى يطلع الفجر. السحور بركة أيضا في الوقت، لأن الإنسان الذي يستيقظ في هذا الوقت قد يتوضأ وقد يصلي،
فينال بركة الوضوء وينال بركة الصلاة. السحور أيضا بركة، لأن الإنسان في هذا الوقت قد يمر به سائل فيتصدق عليه فينال بركة الصدقة، أو أنه يدعوه إلى أن يتناول السحور معه فينال بركة الإطعام. السحور بركة أيضا لأنه في هذا الوقت الإنسان الذي غفل أو نسي النية، فإن السحور أو القيام إلى السحور يذكره بالنية، وهي نية العبادة. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما الأعمال بالنيات. السحور بركة أيضا لأن فيه اتباع لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكل أمر من الأمور حينما يتبعه الإنسان من أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم يثبت له الأجر والثواب. وآخر هذه الأمور أن السحور بركة لأن الله سبحانه وتعالى وملائكته يصلون على المتسحرين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على المتسحرين. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا من الصائمين وأن يجعلنا من المتسحرين. والآن أيها المشاهد الكريم، هل عرفت أبواب الخير الكثيرة التي توجد في سنة السحور؟ وعليك أن تحافظ على هذه السنة حتى تنال بركة السحور. نسأل الله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.